السلام عليكم أخواتي، أهلا بكم في قناتي كرشي هاجر. في هذا الفيديو راح نوريكم طريقة عمل علاقة مفاتيح كثير مميزة، وراح تكون أجمل لو وضعتيها على حقيبة ظهر بمناسبة دخول المدرسي. راح يفرحوا بها بزاف الأولاد. طريقتها سهلة جدا، راح تتبعيني طريقة عملها خطوة بخطوة. كما تلاحظوا راح نستعمل هنا لون واحد مع إضافة اللون الأبيض واللون الأسود، أيضا مع علاقة مفاتيح. راح تستعملي أي علاقة مفاتيح تكون عندك اللي متوفرة راح تعمليها. بالنسبة لخيط الصوف هنا راح نستعمل لون الغوز. الألوان اختيارية، تقدري تعملي أي لون. هنا راح نستعمل لون الغوز بخيط واحد، وراح يكون خيط بالنسبة للكروشيه الرقم هو 1.5، لازم يكون يتماشى مع الخيط. بالنسبة للعيون استعملت أنا هذا النوع من الحرج. الآن كبداية راح نبدأ بنسج رأس الدمية. نأخذ الخيط واحد، نعمل عقدة بهذا الشكل. راح ننسج سلسلة فيها 11. الآن راح ننسج حول السلسلة بهذه الطريقة. نخلف سلسلة واحدة، في السلسلة الثانية راح ننسج غرزة الإكس أو غرزة الحشو، نفس المعنى. راح ننسج 9 من غرزة الإكس، 2 3 4 5 6 7 8 9 بهذا الشكل. بقيت لنا سلسلة واحدة راح ننسج فيها 4 من غرزة الإكس، يعني هنا 10 11 12 13. في سلسلة واحدة راح ننسج 4 من غرزة الإكس. نكمل ننسج حول السلسلة في الطرف الثاني، ننسج غرزة الإكس عادي. في نفس الوقت راح ننسج حول الخيط. بهذا الشكل راح يصير عندي المجموع كامل هنا 21 من غرزة الإكس. بقيت لنا سلسلة راح ننسج فيها 3 من غرزة الإكس، 22 23 24 من غرزة الإكس. حنتحصلوا على هذا الشكل. الآن نلتقي المرحلة الثانية. راح ننسج غرزة الإكس عادي، نعلم البداية. لاحظوا معي في نفس الغرزة اللي نسجنا فيها حننسج أيضا غرزة الإكس حتى يصير عندي 2 من غرزة الإكس. ونكمل ننسج 9 من غرزة الإكس عادي أو غرزة الحشو، طبعا نفس المعنى. 2 3
4 5 6 7 8 9 من غرزة الإكس. الآن كما راكم تلاحظوا هنا عندنا 3 غرز، راح ننسج في كل غرزة 2 من غرزة الإكس، راح نكررها مرتين مرتين مرتين، راح يكون عندي المجموع هنا 6. لاحظوا معي الطريقة، نحن نعمل تزايد 2 في غرزة واحدة، أيضا 2 في نفس الغرزة، صاروا عندنا 4 2 في نفس الغرزة، صاروا عندنا 6. بهذا الشكل راح نعمل تزايد. الآن نكمل الطرف الآخر، راح ننسج 9 من غرزة الإكس عادي. بهذا الشكل. هنا كنا في البداية نسجنا 2، سجنا تزايد 2 من غرزة الإكس، بقيت لنا غرزتين راح ننسج أيضا فيهم تزايد. بهذه الطريقة نعمل 1 2 بهذا الشكل، 1 2. مع البداية راح يكون عندي 6 في كلا الجهتين بنفس القياس. راح يكون عندك المجموع الكامل للحلقة هو 30 من غرزة الإكس. الآن ننتقل للمرحلة الثالثة، راح ننسج غرزة الإكس ونعين البداية. لاحظوا معي البنات، هنا في البداية راح نعمل تزايد، الآن راح نكمل ننسج 10 من غرزة الإكس، راح ننسج عادي. بهذا الشكل راح ننسج تزايد غرزتين في نفس الغرزة بهذه الطريقة، وراح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس وننسج تزايد. هنكررها 3 مرات بهذا الشكل تزايد. الآن راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس وننسج تزايد. بهذه الطريقة راح نكررها 1 2 3 مرات، ونكمل نسج 10 من غرزة الإكس عادي. الآن بعد ما نسجنا 10 من غرزة الإكس ننسج تزايد 1 2. من بعد ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس ننسج تزايد. آخر غرزة عندنا راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس. كما تلاحظوا في البداية كنا عملنا تزايد. هنا راح يكون مجموع الحلقة الكامل هو 36 من غرزة الإكس. الآن ننتقل للمرحلة الرابعة، أيضا راح ننسج تزايد، راح نعين البداية في نفس الغرزة، راح ننسج غرزتين في نفس الغرزة بهذا الشكل، راح نكمل نسج 11 من غرزة الإكس عادي.
راح ننسج 11 من غرزة الإكس. في هذه المرحلة راح نعمل تزايد غرزتين في نفس الغرزة بهذا الشكل، وننسج 2 من غرزة الإكس عادي، 1 2، وننسج تزايد في نفس الغرزة أيضا، ننسج 2 من غرزة الإكس عادي، 1 2 بهذا الشكل، وننسج تزايد. يعني راح نكررها 3 مرات بهذا الشكل. نكمل نسج 11 من غرزة الإكس عادي، من غرزة الإكس. الآن ننسج تزايد، راح ننسج عادي 1 2، ننسج تزايد 2 من غرزة إكس في نفس الغرزة. نكمل بقية الغرز 2 من غرزة الإكس عادي. راح يكون المجموع الكامل للحلقة هو 42 من غرزة الإكس. الآن راح نرتفع الحلقة 5 أو السطر الخامس. راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس، ونعين البداية بهذا الشكل. الآن راح ننسج غرزة واحدة، من بعد ننتقل للغرزة الثانية وننسج تزايد 1 في نفسها 2 بهذا الشكل. لاحظوا معي البنات الآن راني ننسج في تزايد، راح ننسج 12 من غرزة الإكس. احنا بعد ما عملنا غرزتين في نفس الغرزة نلتقي الغرز الباقية وننسج 12 من غرزة الإكس عادي، 11 12. ننتقل للغرزة الموالية وننسج تزايد، راح نكررها 3 مرات. نعمل هنا تزايد في الغرز الباقية، حنسج 3 من غرزة الإكس عادي، 2 3 بهذا الشكل. ننسج تزايد 1 2، راح ننسج 3 غرز أيضا عادي من غرزة الإكس، ننسج تزايد، ونكمل بقية الغرز ب12 من غرزة الإكس. حننسجهم عادي، إحداشر 12. حنعمل تزايد 1 2 نفس الغرزة، ننسج 3 من غرزة الإكس عادي، 1 2 3. ننسج تزايد 1 2 في نفس الغرزة، من بعد بقيت لنا غرزتين مع الغرزة الأولى اللي عملناها راح يكونوا 3. إذا مجموع الحلقة الكامل هو 48 من غرزة الإكس. الآن نرتفع الحلقة 6، راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس ونعين البداية. لاحظوا معي الآن راح ننسج 2 من غرزة الإكس عادي، عندنا 1 2، وننسج تزايد. الآن راح ننسج 13 من غرزة الإكس عادي،
راح ننسج 13 من غرزة الإكس وننسج تزايد. واحد، اثنان. لاحظوا معي هنا. الآن راح نعمل وننسج 4 من غرزة الإكس عادي. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة. الآن ننسج في الغرزة الموالية تزايد، حنكررها 3 مرات. عندنا واحد، اثنان، هنا راح ننسج 4 من غرزة الإكس عادي بهذا الشكل. نعمل تزايد. واحد، اثنان. راح نكمل نسج 13 من غرزة الإكس. ثلاثة عشر. إذا بنفس الطريقة اللي عملناها في هذه الجهة نعملوها هنا. راح نعمل تزايد بعد ما نسجنا 13 من غرزة الإكس. واحد، اثنان، في نفس الغرزة ننسج 4 من غرزة الإكس عادي. ثلاثة، أربعة. راح ننسج تزايد. واحد، اثنان، بهذا الشكل. لاحظوا معي البنات، في البداية كنا عملنا هنا 2 من غرزة الإكس، أيضا هنا راح ننسج 2. راح يصير المجموع الكامل هو 4 من غرزة الإكس، يعني راح يكونوا متساويين في كلا الجهتين. إذا المجموع الحلقة الكامل راح يكون 54 من غرزة الإكس. الآن ننتقل إلى المرحلة السابعة. حنعين البداية وننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظوا على نفس المجموع هو 54 من غرزة الإكس. إذا راح ننسج هنا عادي بدون نقصان أو زيادة، وراح يكون عندك المجموع للحلقة 7 هو 54 من غرزة الإكس. هنا بعد ما كنا نسجنا حلقة 7، الآن نرتفع إلى الحلقة 8. ننسج غرزة الإكس، نعين البداية. لاحظوا معي البنات، هنا راح ننسج 3 من غرزة الإكس عادي. واحد، اثنان، ثلاثة، بهذا الشكل. ونعمل تزايد. واحد، اثنان، في نفس الغرزة، ونكمل نسج 14 من غرزة الإكس عادي. هنا بعد ما كنت نسجت 14 من غرزة الإكس، الآن ننسج تزايد. 2 من إكس في نفس الغرزة، وراح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. 2، 3، 4، 5. الآن راح ننسج تزايد ونكمل نسج 5 من غرزة الإكس عادي. 1، 2، 3، 4، 5، بهذا الشكل. وننسج تزايد. عندنا 1، 2. ننسج بقية السطر راح ننسجه 14 من غرزة الإكس. أربعة عشر من غرزة الإكس، وننسج تزايد. عندنا 1، 2 في نفس الغرزة.
الآن نكمل نسج 5 من غرزة الإكس عادي. عندنا 1 2 3 4 5 وننسج تزايد. هنا بقي لنا غرزتين، 1 2 مع 3 غرز نسجناهم في البداية راح يكونوا 5. إذا مجموع الحلقة الكامل هو 60 من غرزة الإكس. الآن ننتقل للمرحلة التاسعة. نعين البداية. هنا راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 60 من غرزة الإكس. إذا راح نرتفع من حلقة 9 إلى الحلقة 21 ونحافظ على نفس المجموع هو 60 من غرزة الإكس. راح نرتفعوا 13 حلقة. لاحظوا هنا بعد ما ارتفعنا حتى 21 حلقة وحافظنا على نفس المجموع هو 60 من غرزة الإكس. الآن راح نقلص العمل تاعي وننسج 3 من غرزة الإكس عادي بهذا الشكل، وراح نعمل تناقص غرزتين بهذا الشكل. هنا عملنا تناقص ونكمل ننسج 14 من غرزة الإكس. راح ننسجهم عادي. لاحظوا معي هنا بعد ما نسجنا 14 من غرزة الإكس، الآن راح نعمل تناقص بهذا الشكل. راح نسحب الخيط على غرزتين مرة واحدة، والآن راح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. الآن ننسج تناقص. هنكررها أيضا مرة أخرى 5 مرات من غرزة الإكس. 2 3 راح ننسج عادي 4 5. نعمل تناقص بهذه الطريقة. هنا كنا كررناها 3 مرات، كررنا 3 مرات تناقص. الآن راح ننسج 14 من غرزة الإكس عادي. أربعة عشر. الآن راح ننسج تناقص بهذا الشكل. ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. عندنا 1 2 3 4 5. الآن ننسج تناقص. بقيت لنا غرزتان مع الغرزة 3 غرز اللي عملناهم في البداية راح يكونوا 5، وراح يكون مجموع الحلقة الكامل هو 54 من غرزة الإكس. الآن نرتفع إلى الحلقة 23. ارتفعنا الحلقة 23، كنا عينا البداية. الآن راح ننسج 7 من غرزة الإكس عادي. هنا بعد ما كنا نسجنا 7 من غرزة الإكس عادي، الآن راح نعمل تناقص.
أيضا راح نكرر هذه الطريقة 6 مرات. ننسج 7 من غرزة الإكس عادي، سبعة، ونعمل تناقص. بهذه الطريقة راح نكررها 6 مرات، 7 من غرزة الإكس وتناقص، راح يكون عندي المجموع الحلقة هو 48 من غرزة الإكس. الآن راح نرتفع الحلقة 24 وهي آخر حلقة عندنا هنا في الرأس. لاحظوا معي البنات، هنا في البداية راح نعمل تناقص بهذه الطريقة حتى يكون عندي غرزة واحدة. حنعين البداية. الآن راح نعتمد ننسج تناقص 24 مرة بهذا الشكل. حنكررها 24 مرة. راح ننسج ونأخذ غرزتين مع بعض حتى تكون عندي هنا تتكون غرزة واحدة. راح نكررها 24 مرة. ثلاثة وعشرون، وآخر غرزة عندنا هي 24 بهذا الشكل. حنغلق العمل تاعي بمنزلقة بهذا الشكل. هنا كنا خلصنا عمل الرأس. خرج لنا بهذا الشكل. الآن راح نعمل حشو للرأس.